Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maxi Math de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons des exercices d'application dans la page 36 concernant la leçon l'écriture, les nombres en écriture fractionnelle. Donc on va commencer par le premier exercice, compléter. Donc, on a un nombre en écriture fractionnaire. On a le deuxième nombre, on a le numérateur, on a le dénominateur. Donc, كيفاش غادي نقدروا نعرفوا شنو غادي يجي هنايا؟ بطبيعة الحال خصنا نشوفوا شنو هي لوبيراسيون اللي درنا من هنا لهنا. شنو درنا باش مشينا من 5 vers 45. Donc, on a multiplié par 9. Donc, لأن 5 fois 9. Donc, on a multiplié par 9. Donc, حتى هنا on va multiplier par 9, donc je vais 18. Donc 18. On a petit b, on a le deuxième nombre. Donc je nous 4 vers, ou là d'abord نشوفوا الاتجاه المعاكس. بالنسبة من 12 vers 4, on a divisé par 3. C'est-à-dire من هنا لهنا on va diviser par 3. Donc 30 divisé par 3 est égal à 10. كذلك هنايا عندنا من 72 vers 8 on a divisé par 9 لأن 9 fois 8 est égal à 72. Donc حتى في هذا لو سونس غادي نديفيزيو par 9. Donc 27 divisé par 9 est égal à 3. عندنا 8 vers 72 on a multiplié par 9. حتى هنا دونك كنشوفوا لو سونس انفيرس هنا لان العدد اللي عندنا هنا دونك في هذا الاتجاه قسمنا على 9. اذا حتى هنايا اون فا ديفيزي سور 9 وغادي تعطينا 4. دونك نمشيو للدوزيام اكزرسيس لا ميم شوز. دونك كومبليتي. عندنا العدد الاول هو اللي غادي يحل لنا هذا الوسطاني هو اللي يحل لنا المشاكل لان غادي نشوفوا شنو درنا في هذا الاتجاه وشنو درنا في هذا لو سونس. دونك في هذا لو سونس اون ملتيبليي بار 7 وفي هذا لو سونس هذا اون ملتيبليي بار 6. اذا مادام هنا ضربنا فوا 6 حتى هنا نضربو فوا 6. 6 فوا 5 est égal à 30. وهنايا عاوتاني مادام اون ملتيبليي بار 7 حتى من هذا لو سونس اون فا ملتيبليي بار 7 غتعطينا 4 فوا 7 est égal à 28. دونك بوتي بي. اذا هنايا غنطلقوا من هذا عاوتاني ونحلوا الاخرين. دونك في هذا لو سونس هذا 14 multiplié par 3 وهنايا 7 divisé par 7. 7 divisé par 7. Donc 14 إلا ديفيزيناها par 7 est égal à 2. إذا هنا تعطينا 2. وفي هاد لو سونس هذا on a multiplié par 3 حتى هنا on va multiplier par 3. 7 fois 3 est égal à 21. دونك هنايا لا ميم شوز غادي نشوفو شنو درنا في هاد لو سونس وغادي نشوفو شنو درنا في هاد لو سونس. دونك 60 vers 4 on a divisé par 15. 60 divisé par 15 حتى 75 إلا قسمناها sur 15 غتعطينا 5. دونك هنا غتجي 5. هنايا كيمكن نخدمو غير بهذا. إلا مبغيناش نخدمو بهذا نخدمو بهذا أفضل. سا سي ميو. إذا هذا أفضل لأن هذا بلو سامبل. غادي نشوفو غير شنو درنا من هنا لهنا لأن هاد لي زيليمون هاد لي نومبر كلهم سون لي ميم. إذا هنا اون ا ملتيبليي بار 5. إذا حتى هنا اون فا ملتيبليي بار 5. 5 فوا 4 تيغال 20. وإلا بغينا نمشيو حتى من هنا لهنا سا مارش. وإلا بغينا نمشيو من 60 فير 20 غادي نقسمو على 3. كذلك 75 إلا قسمنا على 3 راه كتعطينا 25. هنايا غادي نستغلو العدد الاول. شنو درنا فاش مشينا من هاد من 2 فير 30. دونك on a multiplié par 15. c'est-à-dire 10 إلا ملتيبليناها par 15 غتعطينا 150. من 10 فير 80 on a multiplié par 8. إذا حتى هذا غنضربوه في 8 وغادي تعطينا 16. دونك فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس. غادي ندوزو ليكزيرسيس 3. عندنا 4 est égal
شنو هو العدد اللي غادي نديفيزيوه باش نعرفوا دابا هاد ليكزيرسيس شنو لوبجيكتيف نتاعو، باش نعرفوا بان هادي سي اون ديفيزيون. شكون هو العدد اللي الا قسمناه على 3 يعطينا 12، يعطينا 4 سي 12. ثم شكون هو العدد اللي غادي نقسم اللي غنقسم به 18 ونلقى 3؟ دونك 18 نقسموها سور 6. شنو هو العدد اللي غنقسم عليه 2019 باش نلقى واحد؟ دونك 2019. هنايا 140 الا قسمناه على 20 غنختزلو بصيغو غتعطينا 14 على 2، سيتادير كتعطينا 7 سور 1، كتعطينا 14 سور 20 اولا سور 2، سي لا ميم شوز. دونك الا بغينا 14 سور 2 غتكون اون فورم مسامبليفياش، الا بغينا 7 سور 1 غتكون بيان سامبليفي. دونك اون باس à l'exercice 4. mettre les fractions sous forme irréductible. Donc هنايا qu'est-ce qu'on va utiliser في هذا l'exercice là? La divisibilité. On va chercher la divisibilité. Donc هنا باش نريدويو هاد لو نومبر فراكسيونير غادي نشوفوا علاش غادي نقسموا 14 وعلاش غادي نقسموا 8 وغادي نلقاو واحد لا فورم irréductible سيتادير ما غاديش يبقى بيناتهم ان ديفيزور كومان. دابا شكون هو لو ديفيزور كومان بين 14 و 8؟ سي 2. هذا إلي ديفيزيبل بار 2 وهذا إلي ديفيزيبل بار 2. ما كاينش كثر من 2. راه كاين لا ديفيزيبيليتي بار 4 ما كايناش، بار 5 بار 10 بار 9. دونك الوحيده اللي كاينه هي بار 2. دونك 14 ديفيزي بار 2 est égal à 7 و 8 ديفيزي بار 2 est égal à دونك 4. دونك 7 sur 4. دونك هنايا عندنا 7 وهنا 4. هاد لي دو نومبر ما بقالناش شي احتمال باش يتختزلوا. لا اكبر اختزال درناه صافي ونا تيرميني. دونك هاد لا فورم كنسميوها اون فورم irréductible، سيتادير ان لي دو نومبر ما بقاش بيناتهم واحد لو ديفيزور كومان اللي غادي يقسم البسط والمقام. بيان سور غنمشيو لو دوزيام نومبر، عندنا 27 وعندنا 81. هنا غادي نقلبوا، دائما فاش كنجيو كنقلبوا على لي ديفيزور اللي معروفين. كنبداو ب9 ولا نبداو حتى من 10 ونجيو هباطين 6 5 4 3 2. اذا هادو هما لي ديفيزور الاغلبيه اللي معروفين. دونك هنا غنسبقوا مناش 10 ما كايناش، نمشيو ل9 نجمعوا لي نوم لي شيفر. دونك هنا الا جمعنا لي شيفر عندنا 9 ولا جمعنا هنا لي شيفر عندنا 9. اذا بجوجهم سون ديفيزيبل بار 9. دونك مادام ديفيزيبل بار 9 لان كنقلبوا على العدد اللي غادي ديفيزيهم مزيان باش ما نعاودوش نقلبوا اون اوتر سامبليفيكاسيون. دونك كاينه لا ديفيزيون سور 3 ولكن حنا بغينا الكبير، اكبر قاسم مشترك بين البسط والمقام باش العدد نختزلوه في ديفينيتيفمون. الا بقات لينا شي حاجه كنكملوها غنشوفوا في لي زيكزامبل راهم جايين. دونك دابا سي اون ديفيز بار 9 هادي تعطينا 3 وسي اون ديفيز هادي غادي تعطينا 9. واخا هكاك مازال عندنا لا ديفيزيون لان غادي نزيدو نديرو لا ديفيزيون سور 3. مازال ما كملناش، مازال ما وصلناش لا فورم اللي سميناها irréductible. شنو هي لا فورم irréductible؟ ما يبقى حتى قاسم بين البسط والمقام. Donc 3 divisé par 3 est égal à 1, 9 divisé par 3 est égal à 3. هنا on a terminé. علاش؟ لأن وصلنا لا فورم irréductible. Donc غادي نمشيو لو نومبر سويفون. هنا كنشوفو 48 وكنشوفو 36. هاد جوج ديال لي نومبر نشوفو نجربو 9. 9 ils ne sont pas divisibles par 9. هذا divisible par 9 هذا لا، لأن لا سوم دي شيفر كتعطينا 12. غادي ندوزو نشوفو 6. دونك اسكي سون دونك نشوفو 4 سي ميو. إذا هنا 4 كنعرفو بأن 48 كتقسم على 4 و 36 كذلك. إذا هاد لي دو نومبر سون ديفيزيبل بار 4 وكذلك ils sont divisibles par 3. إذا إلا جمعنا 12 مع إلا ضربنا 3 في 4 غتعطينا 12. سيتادير أنهم ils sont divisibles par 12. إذا au lieu باش نديفيزي أنا 2 fois غادي نديفيزي une seule fois. إذا ils sont divisibles par 4 et ils sont divisibles par 3 c'est-à-dire ils sont divisibles par 12. إذا هنا شنو غادي تعطينا 48 إلا ديفيزيناها par
بار 12 غتعطينا 4 و 36 ديفيزي بار 12 كتعطينا 3 وبالتالي وصلنا للفورم ايريديكتيبل بسرعة. ما نديروش دو زيتاب كيما درنا هنا بلوس كنلقاو لو ديفيزور الكبير كومان بلوس كنوصلو لا فورم ايريديكتيبل بسرعة. دونك هذا هو دابا البرانسيب. هنايا غادي نمشيو لا فورم سويفونت. عندنا هنا 100 150 كنشوفو بان ils sont divisibles par quoi par 10. هادي 10 كاينه. نشوفو واش كاين حاجه اخرى par 10 علاش لان لو شيفر دونيتي ايت ايغال 0. ثم كنشوفوهم sont divisibles par 5. كاين par 10 و par 5 ولكن 10 5 داخله في 10. اذا وبالتالي دونك كيس كون فا فير دونك نجربو ils sont divisibles par 10 و 5 c'est-à-dire انهم ils sont divisibles par 50 par 10 et par 5 يعني انهم ils sont divisibles par 50. يعني الا بغينا لو ديفيزور الكبير هو اننا نقسموهم سور 50 بجوج وهكذا غادي نوصلوا مبكرا لا فورم ايريديكتيبل. ولكن الا بغينا نديفيزيو بار 10 وعاد نديفيزيو بار 5 سا مارش. دونك هنا خص نشوفو نظرة بعيدة المدى. الا قسمت هذا على 10 غتبقى ليا 10 ولا قسمت هذا على 10 كتبقى ليا 15. اذا في داك 10 و 15 كتبان ليا انهم مازال قابلين للقسمة على 5. اذا من الاول نديفيزي بار 50 لان الهدف ديالي لا فورم ايريديكتيبل. دونك دابا 100 الا قسمناها على 50 غتعطينا 2 و 150 الا قسمناها على 50 كتعطينا 3 وهكذا وصلنا لا فورم ايريديكتيبل بسرعة. دونك غادي ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 5. دونك mettre les fractions suivantes sous forme irréductible. إذا نفس ليكزيرسيس بريسيدون. إذا هنا لا ميم شوز غادي نجيو نشوفو ونحاولو نقلبو على لو ديفيزور كومان الكبير. إلا ما عرفناش نمشيو إيطاب بار إيطاب. أنا ماشي كنقول يعني أنا كنشوف بأن هاد لي دو نومبر سون ديفيزيبل بار 4 وحنا درسنا لا ديفيزيبيليتي بار 4 لأن هذا كنشوفو قابل القسمة على 4. ولكن كاين تلميذ يقدر يقول لك أنا نديفيزي بار 2 ونعاود واحد ليطاب ونديفيزي بار 2 صحيح. ولكن من الأفضل أننا العدد الكسري خصنا نريديويه بسرعة يعني غابيدمون ننزلولو القيمة ديالو باش يولي سامبل. بليس حنا كنديفيزيو بأكبر عدد بليس العدد كينقص في لا فالور نتاعو. دونك 44 ديفيزي بار 4 تيغال 11 16 ديفيزي بار 4 تيغال 4 وهكذا طحنا في لا فورم ايريديكتيبل. هذا عدد أولي ما عندوش علاش يتقسم. هذا كيتقسم على 2 ولكن هذا ما غاديش يوافقو 11 ما متفقش وبالتالي فلا فورم ايريديكتيبل هي هذه ما كتشاركهم حتى شي حاجة 11 و 4. غادي نمشيو لو دوزيام نومبر. شنو هنايا كنشوف هنا عندنا 91 وعندنا 65. دونك ما كاينش 5 ما كاينش 3 ما كاينش هذوك اللي كتبنا قبيله ديال. دونك 9 ما كايناش ما كيتقسموش على 9 ما كيتقسموش على 3 بجوج. دابا كنتكلموا بجوج. ما كيتقسموش على 5 ما كيتقسموش على 10. اذا هنا فاش خصنا نفكروا. دونك هنا خصنا نفكروا في 7. هادوك اللي كتبنا قبيله حتى واحد فيهم ما كيتقسموا عليه. اذا خصنا نفكروا في دوطر نومبر 7 13 هادو الاعداد الاوليه. دونك ما كيتقسموش بجوج على 9 وعلى 10 وعلى 5 وعلى 6 وعلى 3 وعلى 2 وعلى 4. هادو هما اللي كنسبقوا. دونك ما كيتقسموش على هادو غادي نمشيو ل 7 و 13 و 11. هذا كنشوفوه كيتقسم سور 13. 65 معروف بانه 13 الا ضربناها في 5 كتعطينا 65. فاش كنقول ما كيتقسموش على هادو كنقول بجوج. هذا راه كيتقسم على 5 ولكن التحتاني ما موافقوش. دونك وبالتالي اذا شنو غادي نشوفو غنشوفو 13. دابا كيبقى لنا واش 91 كيتقسم على 13. دونك هنا غادي نجرب 91 على 13. دونك غادي نقولوا شحال غادي تكون في نظركم 7 7 في 3 21 7 في 1 7 91 0. فوالا. دونك وبالتالي ils sont divisibles par 13. شكون اللي عطاني هاد الاشاره هو 65. اما 91 صراحه صعيب باش تكون عارف بانه كيتقسم على 13. اذا 65 الا قسمنا على 13 كتعطينا 5
و 91 إلا قسمناها على 13 كتعطينا 7. وهادو سوسون دي نومبر كنقولوا لي نومبر بروميي، دونك ما كيتقسموا حتى على شي، ما كتشاركهم حتى شي حاجه، وبالتالي لا فورم إلي إيريديكتيبل. غادي نمشيو لا دوزيام لاخر، دونك لا دوزيام فراكسيون. هنايا غادي ناخذ ورقه مستقله وغادي نشتغلوا عليها. دونك عندنا بي 4 فوا 9 سور 8 فوا 6. هادو كيفاش كنتعاملوا معاها بحال هاد العدد؟ كنجي نفكك. دونك 4 شنو نقدروا نكتبوها؟ 2 فوا 2. 9 3 فوا 3. 8 2 فوا 2 فوا 2. 6 3 فوا 2. اذا هكذا غادي تكتبوا هاد الاعداد، وغادي نجيو نبدا كنسامبليفي. اذا جوج كتمشي مع جوج، جوج مع جوج، 3 مع 3، وداك الشيء اللي بقى ليا الفوق والتحت غادي يعطيني اون فورم ايريديكتيبل صافي، لان ما بقى ليا ما يتختزل. دونك وبالتالي شنو غتعطينا؟ 3 3 سور 4. سي اون فورم ايريديكتيبل، ما كتشاركهم حتى شي حاجه. دونك فوالا بالنسبه لهادي. لا ميم شوز بالنسبه لو نومبر سويفون. دونك عندنا 3 فوا 15 فوا 4 سور 1120. دونك لا ميم شوز هنايا. دونك عندنا 3، هاد 15 غادي نكتبوها 5 فوا 3، هاد 4 غادي نكتبوها 2 فوا 2، وغادي نمشيو لتحت وغادي نفككو 120. 120 شنو نقدروا نكتبوه؟ دونك 120 كيمكن نكتبوه 30 فوا 4، و 30 هي 3 في 10، و10 هي 5 في 2، وما ننساش 4. دونك انا فككتو. دونك 30 فوا 4، هذيك 30 هي 10 في 2، و10 هي 3 في دونك 15. 30 هي 3 في 5. دابا جو في سامبليفي. دونك غادي نسامبليفي ب3، غادي نسامبليفي ب5، غادي نسامبليفي بار 2، وغادي نسامبليفي هادي حتى هي نقدروا نكتبوها 2 فوا 2، وغادي تمشي 2 هاد 2 مع هاد 2، وغتبقى هاد 2. وبالتالي شنو عطاتنا؟ 3 سور 2. دونك ها حنا هرسنا العدد الكسري، فككناه كما ينبغي، وبالتالي اختزلنا وحصلنا على اون فورم irréductible. Donc on passe à l'exercice 6, mettre les fractions suivantes sous forme irréductible. إذا la même chose. هنا إذا كتلاحظوا دابا الأعداد بداو كيكبروا. هاد الأعداد هما دابا هنا صراحة la simplification n'est pas facile. دونك لاحظوا كيفاش خصنا نتعاملوا مع هاد الشيء، وخصنا نختزلوا مبكرا. انا كيعجبني الاختزال المبكر. بلوس كتختزل مبكرا بلوس كتوصل لا فورم ايريديكتيبل بسرعه. اذا هنايا شنو كنشوفوا هنا عندنا هنا 0 وعندنا هنا 5. سيتادير كوا؟ سيتادير كو هاد لو نومبر الي ديفيزيبل بار 5. ها الاولى. اذا هادو ils sont divisibles par 5. نشوفوا نقلبوا واش ils sont divisibles par autre chose. دونك بالنسبه لهنايا، دونك بالنسبه ل 5 دونك 3 لا، دونك ils ne sont pas، هذا n'est pas divisible par 3. دابا 200 الى قسمناها sur 5 كتعطينا 40. اذا مازال تما واحد 5، اذا كاينه 5 اخرى. وهذا الى قسمناه عاوتاني اذا هنايا غادي نزيدو واحد 5 اخرى، وبالتالي كيس كون فا فيغ اون فا ديفيزي بار 25. دونك غادي نقسمو على 25 وغادي نلقاو. دونك هنايا 200 الى قسمناها سور 25 غادي تعطينا 8. وهاد 625 الى قسمناها بار 25 كنجربو كالكولاتريس. 625 سور 25 كتعطينا 25. وهذه هي لا فورم ايريديكتيبل. ولكن الا بغيتي تمشي 5 بار 5 تقسم لا بروميير فوا سور 5 ثم تقسم لا دوزيام فوا سور 5 سي جوست. دونك غادي نمشيو دابا هادي ا، غادي نمشيو لبوتي بي. دونك بوتي بي عندنا 144 سور 48. هاد جوج ديال لي نومبر ils sont divisibles par نشوفو بار 9 لا بار 3.
دونك حيت هنا 4 4 هذا كيتقسم على 9 هذا لا. دونك 4 4 1 دونك كيتقسموا بجوج على 3. هاد 3 شنو اخر كيتقسموا بجوج على 4، لان الا خدينا لي شيفر دينيتي ديزين غادي نلقاوهم كيتقسموا على 4، سيتادير كاينه حتى 4. يعني علاش غنقسموا واحد القسمه كبيره غنقسموا سير 12 مباشره غنقسموا على 12. سي اون ديفيز بار 12 هادي غتعطيني 12 وهادي الا ديفيزيتها بار 12 غتعطيني 4. اذا دابا عطاتني عاوتاني خصني نقسم على 4 اون دوزيام فوا. 12 بار 4 est égal à 3 4 بار 4 est égal à 1 دونك سي 3. دونك نمشيو دابا للسي. دونك لاحظتوا السي قداش. دونك هذيك السي خصنا نتعاملوا معها عاوتاني بطريقه سهله وذكيه. دونك عندنا 12 24 على 3600. اذا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان هاد لي نومبر سو ديفيز بار كوا بار 4. هي ظهرت ليا ال 4 لان لو شيفر دينيتي اي 2. هادشي راه شفناه في لا ديفيزيبيليتي. دونك عندنا il se divise par 4. ثم نجمعوا الارقام. عندنا 4 بلس 2 6 9. دونك هذا il se divise sur 9. عندي هنايا 9 اذا حتى كذلك 9. يعني ان هاد لي دو نومبر سو ديفيز بار 36. دونك لاحظتوا كيفاش كنخلقوا داك العدد الكبير اللي غنقسم عليه. اذا هنا غنقسم سير 36 وهنا غنقسم سير 36 باش كنكسر العدد الكسري بسرعه. دونك غادي نقسمو دابا 12024 غادي نقسمها سير 36 كوا سيت ايكال 344. هادي الا قسمناها سير 36 غتعطينا الصفر. مازال لا ديفيزيون مستمره. على شحال؟ على 4. علاش؟ لان هذا كيتقسم على 4 وهذا كيتقسم على 4. لو شيفر دينيتي اي لو شيفر دو ديزين. اذا هنا خصنا نطبقوا لا ديفيزيبيليتي كما ينبغي. 344 غنقسموها سير 4 وهنا غنقسمو سير 4. هنا غتعطينا 25. هذه غادي نجربوا بالكالكولاتريس. 344 سير 4. الكالكولاتريس خصنا نعرفوا الوقت اللي نستعملوها. دونك كتعطينا 86. هاد لا فورم ايريديكتيبل ما كتشاركهم هادو بجوج حتى شي حاجه. اذا لاحظتوا الاعداد كبيره داكشي علاش درنا دو زيتاب. طلب لينا جوج المراحل باش نوصلوا. دونك لاحظتوا العدد الاخر كذلك كبير. نشوفوا شحال من مرحله غادي نستغرقوا باش نوصلوا لا فورم ايريديكتيبل. دونك هنا 140100 143100 sur 98000 820. دونك هنايا كنشوفوا عاوتاني هادو ils sont divisibles par quoi؟ par 4. ديما كنشوف الكات قبل ما كنشوف الكات عاد نشوف الجوج، لان انا كنبغي العدد الكبير. كاينه الجوج بانت لينا الجوج. كاينه الكات وكاينه الديس. دونك كاينه كيتقسموا على 10 حيت علاش لو شيفر دينيتي اي 0. ثم il se divise par 4 حيت هاد لي شيفر سون بجوجهم كيتقسموا على 4. دونك غادي نشوفوا دابا عاوتاني عندنا نجمعوا الارقام. دونك 10 18 27 وهنايا اذا هذا قابل القسمه على 9. عاوتاني هنايا 1 4 و4 على 9. اذا هنا غادي نقسموا على هذا العدد. لاحظ غنقسموا على هذا العدد كله سير بلاص حيت كيتقسموا على 9 وكيتقسموا على 10 وكيتقسموا على 4. اذا الا درنا 90 في 4 غادي تعطينا 9 في 4 90. اذا على 360. دونك اون فوا اسيي. اذا نقسموا على 360 باش العدد الكسري مباشره غنهبطوه. خصنا نهبطوه دغيا ما يبقاش داك القوه اللي فيه. دونك 100 دونك 143100 مقسومه على 360. دونك هنايا 360 لا. علاش؟ لان الربعه مكرره هنايا. دونك غادي نديرو هنا جوج وغادي نقسمو على 180. نجربو 180 دونك كتعطينا هنا 795. هذا اللي لتحت غنقسموه على 180. دونك 98820 على 180.
دونك 549. إذا لاحظتوا بجوجهم، ولكن بالنسبة للربعة لا. علاش؟ لأن كاينة واحد جوج دخلت هنا في الديس. دابا واحد جوج كاينة هنا هي هذيك الربعة، باش ما نقولوش بأن هاد لي نومبر نو سون با ديفيزيبل بار 4، لأن هاد جوج كاينة هنا وجوج ها هي 4. اسكو هاد لي نومبر مازال ما يتقسم فيهم؟ نشوفوا بالنسبة ل 5 و 2 و 10 ما كاينش، بقات لينا نشوفوا 3 و 9. دونك 3 و 9. دونك هنايا عندنا 9 16 21. إذا هذا قابل للقسم على 3. هذا 9 و 9 18. إذا كيتقسموا على 3 عاوتاني. دونك مازال عندنا واحد لا ديفيزيون سور 3. دونك 795 سور 3 دونك إيطيغال 265. ثم 549 مقسومة على 3 كتعطينا 183. نزيدو نشوفو اسكيليا اون اوتر. دونك هنا 11 12 13 لا، هنا كذلك 4 12. هذا قابل للقسم على 3 ولكن هذا لا، وبالتالي هذه هي لا فورم إيريديكتيبل. هنا كيبقى ربما خصنا نسيو 7 ونسيو شنو اخر قلنا 11 ونسيو 13. دونك هذه هي لا فورم إيريديكتيبل. الا بغيتو تجربوا على 17 و 19 و 11، دونك هادوك الصراحه جربتهم ولكن ما لقيتش، ولكن يقدر يكون شي حاجه مثلا ديال 33 شي ان نومبر بروميي. حتى 33 ماشي بروميي. دونك نمشيو l'exercice 7 complété par le signe qui convient égal inférieur supérieur. دونك هنايا هاد لي دو نومبر والنيكريتير فراكسيونير عندهم لو ميم دينوميناتور. اذا شكون هو الكبير اللي عنده اكبر نيميراتور؟ هادو كذلك عندهم لو ميم دينوميناتور. اذا شكون الكبير اللي عنده اكبر نيميراتور؟ هنايا عندنا هادو عندهم لو ميم نيميراتور. الكبير فيهم هو اللي عنده الاصغر، اللي عنده اصغر دينوميناتور. هادو خصنا نديرو توحيد المقام. دونك هنا خصنا نوحدو المقام. خصنا يكون عندنا لو ميم دينوميناتور. دونك عندنا 15 سور 12. وهنايا ماشي غنوحدو المقام، غنديرو اون اوتر ميثود افضل. شنو هي لا ميثود؟ غادي نديرو لا سامبليفيكاسيون. هذا إلي ديفيزيبل بار 3 يعطينا 5، وهذا إلي ديفيزيبل بار 3 يعطينا 4. هذا عاوتاني إلي ديفيزيبل بار 2 يعطينا 5، وهذا إلي ديفيزيبل بار 2 يعطينا. إذا سون ايغو. دونك لا سامبليفيكاسيون هنا افضل. انا دائما احب لا سامبليفيكاسيون. سامبليفي لو نومبر فراكسيونير. لا سامبليفيكاسيون كتسهل عليك العدد الكسري، كتحكمو. بينما الا بقيتي كتكبر فيه وتبقى توحد في المقامات، انت هو كيكبر وهو كيصعب. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 8 complété par le signe qui convient. La même chose هنايا. دونك عندنا 1 tiers 1 deuxième 1 sur 2. دونك هادو عندهم لو ميم نيميراتور. شكون هو الكبير اللي عنده اصغر دينوميناتور؟ دونك هذا هو الاكبر. هادو ما عندهمش لو ميم دينوميناتور، ما كاينش عمليه اختزال. اذا كاين توحيد. غادي هذا المقام نكبروه ونوصلوه ل 20. دونك غنضرب هنا في 4 تعطيني 20، وهنا جي في ملتيبلي بار 4 تعطيني 4. اذا 4 sur 20 supérieur à 3 sur 20 c'est-à-dire 1 sur 5 est supérieur de 3 sur 20. Donc on arrête à ce stade là. La deuxième partie غادي نشوفوها في une deuxième vidéo. علاش؟ لان كاين بزاف ديال لي زيكزيرسيس.